السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا متتبعي القناة. فيديو جديد اليوم إن شاء الله. كنرحب بالناس اللي انضموا للقناة، كنرحب بالناس اللي كيخليو لي التعاليق ديالهم، شكرا لكم بزاف. من بين التعاليق فبزاف الأخوات كتبوا لي نهضر لهم على في الويبرو، نهضر لهم على طريقة الاستعمال، وكذلك نهضر لهم على الثمن. فغدا نهضروا فيديو قصير وناخذوا واحد المعلومات مختلفة على في الويبرو. فكيف ما كنعرفوا في الويبرو هو واحد الشراب اولا واحد السيرو ديال الكحبه اولا ديال السعال. يعني ديال الكحبه كيتخاد فيه واحد الماده اللي كتسمى كيف ما كتشوفوا كتسمى لومبروكسول، فيه 0.3% ديال لومبروكسول، كيتعطى الناس اللي عندهم لاتشو اولا الناس اللي عندهم الكحبه اولا الناس اللي عندهم السعال. هاد في الويبرون كيتعطى في الحاله ملي كتكون عندنا كحبه عامره، يعني باش نفسروها ملي كتكون عندنا بحال الشكل ديال التنخيمه البنات، يعني ملي كتكون الكرشه اولا التنخيمه كيتعطى هاد لومبروكسول. فهذا كيساعد على كيحيد هادوك الافرازات اللي كيكونوا عندنا في الصدر ديالنا، يعني كيسهل العمليه ديال السعال باش كيتحيدوا هذوك لي كراشا اللي كيكونوا في الصدر. بطبيعه الحال هاد في الويبرون كيف ما قلت لكم كيتخاد 3 المرات في النهار، كيتخاد معلقه في الصباح في 12 وفي الليل من مورا الماكله. الحاجه الوحيده اللي خصنا نعرفوها البنات هو ملي كيكون الصدر عندنا عامر، يعني ملي كتكون عندنا ديك الكحبه عامره وكتكون سخانه، يعني هنا الفرق. الا كانت الكحبه بلا سخانه يمكن لينا نستعملو في الويبرون بوحدو، يعني كينقي كيخوي لينا الصدر واحد المده ديال اسبوع كنتبعوه. اما الا كانت عندنا يعني السخانه والكحبه فضروري خاصنا ناخذوا اونتيبيوتيك. غادي تسولوني على الانتيبيوتيك، غير يمكن لكم تاخذوا اي انتيبيوتيك بغيتو، سواء لاموكسيسيلين بوحدو او لا لاموكسيسيلين مع لاسيد كلافيلانيك بحال الشكل ديال اوغمونتان كلافينا او لا زاموكس بحال هذا، ولا يمكن لكم تستعملوا بحال هذا. ها هو فيه لاموكسيسيلين وفيه لاسيد كلافيلانيك هذا 1 غرام، او لا تاخذوا اكلاف او لا تاخذوا ايكو كلاف جو كوا ايكو كلاف، يعني اي انتيبيوتيك بغيتو تقدروا تاخذوه. كيف ما تقدروا تاخذوا سمحوا لي الصداع، كيف ما تقدروا تاخذوا لي زونتيبيوتيك اللي فيهم 3 كومبريمي بحال شكل ازيكس او لا ازيميسين او لا زيتروماكس اللي فيهم 3 كومبريمي اللي كل نهار كتاخذوا وحده. هاد لونتيبيوتيك كتاخذوه في حاله كتكون الكحبه عامره وكتكون معها السخانه ما كتحيدش. اذا البنات فمده استعمال ديال في الويبرون فكيف ما قلت لكم اسبوع، يعني كنتبعوا اسبوع باش كينقي لينا الصدر ديالنا. هاد في الويبرون كيف ما كنعرفوا بحالو بحال اي دواء ضروري غتكون عنده يعني لي زيفي انديزيرابل ديالو. ضروري بطبيعه الحال الناس اللي عندهم حساسيه من هاد الماده اللي هي لومبروكسول ما غاديش ياخذ في الويبرون. يعني الحاجه اللي تقدر دير لك يعني ليفي ديالو اللي يقدر تبان لك تقدر تكون واحد حساسيه في الجلد، او لا يقدر يكونوا دي فوميزمون، يقدر يدير لك الدوخه. ولكن هادشي راه نادر انا البنات، يعني هادشي كنقول لكم يقدر، يعني اما راه الاغلبيه كياخذ في الويبرون ما كيدير ليه حتى شي حاجه، يعني ما تخافوا من حتى شي حاجه. انا غير كنقول لكم اي دواء عنده اضرار، اي دواء عنده كيف ما كنعرفوا لي زيفي ديالو، يعني كيكون كيقدر يدير لك كيقدر يرخيك، يعني كيقدر اللي ياخذ هاد لومبروكسول يقدر يترخى يجيه الناس، يقدر كذلك يدير لك شويه ديال الفيرتيج، شويه ديال لا دياري او شويه ديال الكونستيباسيون. يعني كيف ما كنعرفوا هاد الاعراض غير انا كنبغي نقولهم باش نتوما تبقاو عارفين اشنو كاين. اما راه في الغالب اولا 90% اللي كياخذ في الويبرون راه ما كيدير لي حتى شي حاجه، من غير الناس اللي كتكون عندهم الرجي ديال في الويبرون، يعني كيكون عنده حساسيه ديال لومبروكسول راه ما غاديش ياخذوا بطبيعه الحال. يمكن ليه ياخذ يا اما الكاربوسيستين بحال غيناتيول او لا ياخذ ميكوسيل او لا ياخذ، يعني هادو فيهم الكاربوسيستين يمكن ليه ياخذوا. واللي ما عندوش يعني حساسيه ديال لومبروكسول فيمكن ليه ياخذ في الويبرون، يعني كاينين يمكن ليه ياخذ اوموكسول، كلهم هادو فيهم لومبروكسول. هذا كيف ما قلت لكم كيدير 30 درهم، يعني راه نقص الثمن ديالو، كان كيدير 38 درهم 80 ودابا كيدير 80 درهم. البنات بقات لي حاجه اللي ما هضرتش عليها، هي بالنسبه للسيده اللي كتكون حامله اولا السيده اللي كترضع. فانا اللي كنعرف والسيده ملي كتكون حامله فبطبيعه الحال وشداتها لاتشو اولا شداتها الكحبه كتمشي تشوف الطبيب باش هو كيعطيها واحد لوردونونس اللي كتبقى مرتاحه منها. ولكن بزاف الاطباء كيكتبوا في الويبرون بالنسبه للسيده اللي كتكون حامله كيف ما كيكتبوا لهم ميكسول. الوغ ميكسول في الويبرون نفس الماده فيهم لومبروكسول 0.3 بحال يعني
بزاف الاطباء كنشوفهم، ولكن ولو كتبقى استشاره طبيه ضروريه. يعني انا الا كنتي المراه اللي حامله او اللي كترضع، فمن الاحسن تاخذ واحد استشاره طبيه مع الطبيب ديالها، وهو ديك الساعه كيكتب ليها الدواء اللي غادي يوافقها. اذا هنا المراه الحامله واللي كترضع ممنوع تاخذ هاد فلويبرون حتى تكون واحد استشاره طبيه. هذه ضروريه البنات، لان في التعاليق ولو كنهضر كتجيني بعض الخطرات بعض الاسئله واش المراه الحامله يمكن لها تاخذها. وانا راه ما كنساش السيده اللي حامله او اللي كترضع، ضروري في الاخر الفيديو كنقول معلومه على المراه اللي حامله او لا اللي كترضع. كيف ما قلت لكم طريقه استعمال 3 المرات في النهار، كبير في الصباح وفي 12 وفي الليل من مورا الماكله. بطبيعه الحال هذا مخير البنات ورخيص في الثمن، كيدير 30 درهم، وحتى القرعه ديالو راه كبيره، راه فيها 200 ملي، يعني راه حتى الفلاكون ديالها راه كبيره. الا كانت البنات بعض الاسئله خليوها لي في لي كومونتير، اكيد نحط لكم فيديو نجاوبكم على الاسئله اللي كتخليو ليا. شكرا مره اخرى على التفاعل ديالكم، والله يجازيكم بخير. بالنسبه للبنات اللي كيحطوا ليا لي لايك، شكرا لكم، شكرا بزاف، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جاي، والسلام عليكم.